اللي يعرب بزرته دوم ما يخسر. اسلم. والثلثين خل موحان بي يفخر. الله، تسلم تسلم. وتخيل بخوله مرتبط وياه، بكلهن ما اشوفه منه يتعذر. الله. احنا بالخدمة. تسلم تسلم تسلم. ماتوا بس صدق ظنهم وبد ما خاب، حفظ في الضخين العرج من خضر. عظيم عظيم. وناصر ما متيه الخوله ويهدام، مثل حسين من ما تيه الصنقر. الله. تسلم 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 تسلم. اعد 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 اعد. هذه عمق تاريخي بها كبير. حفظك. اللي يعرب بزرته دوم ما يخسر، والثلثين خل موحان بيفخر، وتخيل بخوله مرتبط وياه، بكلهن ما اشوفه منه يتعذر. صدق ظنهم وبد ما خاب، حفظ في الضخين العرج من خضر. خضر. وناصر ما متيه الخوله ويهدام، مثل حسين من ما تيه الصنقر. ومن شيد مضيفه حقه بي يكبر، خاله وبي كفاية وعلمه بي ينسر. وما طب خالي جاب اشرف هديه وياه، والكوسر حلاته بهيبة المنبر. الله. ما طب خالي جاب اشرف هديه وياه، تسلم مصطفى. والكوسر حلاته بهيبة المنبر. حسين تخيل عدنا تميز، ها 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 حسين تخيل عدنا تميز، وابن تخيل بيك امتاز، حسين تخيل عدنا تميز، وابن تخيل بيك امتاز، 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 تخيل عدنا تميز، تخيل بيك امتاز. تسلم تسلم ابو مصطفى، عاش حلقك ابو مصطفى. شكرا ابو مصطفى على هذه الكلمات الطيبة الراقية، واسال الله ان يحفظكم جميعا ويرعاكم جميعا. شكرا جزيلا.